السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الطلبة. اليوم إن شاء الله نشوفوا لي بروفيزيون، نتعرفوا بعدا شنو هما لي بروفيزيون. دونك نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي بروفيزيون. Donc la provision constate une dépréciation probable mais non définitive d'un élément d'actif. La provision هي واحد لا ديبريسياسيون ديال لي زيليمون ديال لاكتيف، ولكن بروبابل غير محتمله، ماشي بحال لي زامورتيسمون. لي زامورتيسمون constate une dépréciation irréversible d'une immobilisation، كتكون définitive et irréversible. مثلا واحد لو ماتيريال ترونسبور نقصت ليا القيمه ديالو هذا العام، ما يمكنش العام الجاي تعاود ترتفع القيمه ديالو. هادشي بالنسبه لي زيليمون امورتيسابل. اما بالنسبه لي زيليمون كي فون لوبجي دون بروفيزيون، يعني لي زيليمون اللي كنديروا ليهم لا بروفيزيون، احتماليه لا ديبريسياسيون كتبقى غير محتمله. بروفيزيون كتبقى غير محتمله، يعني واحد ليليمون ديال لاكتيف الا درت ليه واحد لا بروفيزيون يقدر يدوز العام وما يوقع حتى شي مشكل، وبالتالي البروفيزيون ما غتكونش عندي، غندير لها لانيلاسيون في الاخر ديال العام. دونك الفرق ما بين l'amortissement ou le provision. Le provision c'est une dépréciation probable, ou l'amortissement c'est une dépréciation définitive et irréversible. نشوفوا دابا الانواع ديال لي بروفيزيون. ان شاء الله نشوفوا الانواع ديال لي بروفيزيون، ولكن قبل ذلك نشوفوا علاش كنديروا البروفيزيون. Au même titre que la dotation aux amortissements, la dotation aux provisions est une charge. يعني la dotation ديال l'amortissement هي واحد la charge خاصة particulière en ce sens qu'elle n'est pas décaissée، ما كتخرجش بصفة حقيقية من الشركة، كتبقى داخل الشركة. Donc c'est une charge qui n'est pas décaissable بحال l'amortissement. راه l'amortissement c'est une charge n'est pas décaissable. علاش تنديروها؟ غير باش نحاولوا نقصوا من لو ريزولتا امبوزابل. دوك الشركه كتحاول انها تكثر من لي شارج ديالها. هاد لي شارج بحال l'amortissement و البروفيزيون il ne constitue pas des charges décaissables، يعني ما كتخرجش واحد القيمه حقيقيه كتصرفها الشركه، يعني كتخرج خارج الشركه، كتبقى داخل الشركه، ولكن كنحسبوها في الريزولتا باش نحاولوا نقصوا من الريزولتا امبوزابل. دونك فيسكالمون الشركات كيحاولوا يديروها باش يحاولوا ينقصوا من الريزولتا امبوزابل باش ما يخلصوش ضرائب كثيره. لي زيليمون داكتيف ابروفيزيوني، يعني لي زيليمون اللي كنديروا لهم بروفيزيون هما هادو كار ils sont susceptibles d'une dépréciation probable. اللي هما هاد لي زيليمون هما اللي كنديروا لهم بروفيزيون. شنو هما هاد لي زيليمون؟ لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل، يعني جميع لي زيموبيليزاسيون اللي ما كنديروش لهم لامورتيسمون كندير لهم بروفيزيون، بحال تيران فون كوميرسيال. les titres de participation et les titres de valeur et valeur de placement. Les titres حتى هما ils font l'objet d'une provision et n'est pas d'une amortissement. عندنا من بعد لي ستوك حتى هما تنديروا لهم بروفيزيون وما كنديروش لهم l'amortissement car détérioration perte de valeur. مثلا يقدر يوقع شي مشكل، مثلا شي كارثه طبيعيه، مثلا تسقط عليهم الامطار او شيء من هذا القبيل، هادو ils font l'objet d'une provision. Les créances، علاش؟ لان ان كليون يقدر يخلصني يقدر ما يخلصنيش، دونك كندير البروفيزيون في احتماليه انه ما يخلصنيش. on distingue دونك لي بروفيزيون فيه جوج الانواع. كاين دي بروفيزيون خاصين بالاكتيف كنسموهم لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال لاكتيف داكتيف، اي لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون او بيان لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج، هادو خاصين بالباسيف. شوفوا دابا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون. لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون قلنا دائما خاصه بالاكتيف. غنشوفوا لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. La constatation de la provision, qui veut constater la provision suite à la dépréciation que peuvent subir des immobilisations non amortissables, fonds de commerce, terrain, etc. Il est nécessaire de constituer une provision pour dépréciation. يعني بالنسبة les éléments اللي ما كنديروا لهمش الامورتيسمون راه خاصنا نديروا لهم البروفيزيون.
نشوف واحد l'exemple قال لك suite à la construction provisoire d'une usine de traitement de déchets, la valeur d'un terrain qui se trouve près de cette usine s'est dépréciée. La valeur de la dépréciation s'élève à 500 000 dirhams à l'inventaire de l'année N. يعني من بعد واحد لي كونستركسيون بروفيزوار مؤقته ديال واحد لوزين دو تريتمون ديال لي ديشي، عندنا الشركه عندها واحد لو تيغان قريب من هاد لوزين هذا، يعني القيمه ديالو نقصت اكوز ديال لا كونستركسيون ديال هاد لوزين. لا فالور ديال التيغان نقصت ب 500 الف درهم à l'inventaire de l'année N. يعني هنا خصنا نديرو واحد البروفيزيون. شنو هما لي كونت اللي غنديبيتي وغنكريديتي؟ دونك او 31 12 ان لان البروفيزيون كدار في الاخر ديال العام. غنديبيتي الكونت دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ايموبيليزاسيون كوربوريل. علاش؟ لان التيغان سي اون ايموبيليزاسيون كوربوريل. دونك نديبيتي كونت دو دوتاسيون او كريديتي كونت دو بروفيزيون. دونك نديبيتيو الكونت 61943 ونكريديتيو لو كونت 2930 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ايموبيليزاسيون كوربوريل، والمونطون غيكون هو المونطون ديال البروفيزيون اللي هو 500 الف درهم. نشوفوا دابا واحد لا ريمارك. اون بو ديبيتي ان كونت اللي هو دوتاسيون aux amortissements exceptionnels des immobilisations corporelles. يعني ممكن نديروا هذا لو كونت اللي شفنا المره السابقه، وممكن ان نديروا هذا لو كونت هذا دوتاسيون aux amortissements exceptionnels des immobilisations corporelles. نشوف واحد دوزيام اكزومبل. suite à des travaux de tramway à la ville de Casablanca, l'entreprise Yassir évalue la dépréciation de son fonds commercial à 250 000 dirhams à l'inventaire de l'année N. يعني هنا عندنا الفون كوميرسيال اللي هو واحد ليموبيليزاسيون انكوربوريل. دونك غنحاولوا نديروا البروفيزيون عليه ديال 250 الف درهم. علاش؟ لان عندي ترافو ترامواي في لافيل ديال كازابلانكا. هذا الفون كوميرسيال نقصت القيمه ديالو بسبب هاد لي ترافو هادي. دونك غنديروا البروفيزيون عليه. شنو هو الكونت اللي غنديبيتيو؟ Donc on va débiter le compte dotation d'exploitation en provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles. علاش؟ لأن الفون كوميرسيال كان في لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، وغنكريديتي الكونت 2920 provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles، والمونطون غيكون هو 250 ألف درهم. بالنسبة l'exemple الثالث، l'entreprise ZIN a provisionné des titres de participation en 31/12 L pour un montant de 200 000 dirhams. هنا عندنا الامر كيتعلق بلي زيموبيليزاسيون فينانسيير نوطامون لي تيتر دو بارتيسيباسيون. تيتر دو بارتيسيباسيون كاين في لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. دونك شنو غادي ندير؟ غنكونستاتي دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير في الديبي، ونكريديتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون، والمونطون غيكون هو 200 000 dirhams. Donc la provision est évaluée comme suit en fonction de la dépréciation des titres. La provision pour dépréciation des titres كتساوي la valeur d'origine اللي هو البري d'achat ديال لي تيتر موا الفالور d'inventaire. يعني كنقارن بين لا فالور باش شريت هذاك لو تيتر والفالور ديال القيمه ديالو في الانفونتير شحال كتساوي. uniquement si la valeur d'inventaire est inférieure à la valeur d'origine. يعني ملي كتكون عندي لا فالور d'inventaire قل من لا فالور d'origine اللي باش شريت بها هذاك لو تيتر، راه غادي ندير البروفيزيون. si la valeur d'inventaire est supérieure à la valeur d'origine، يعني الا كانت الفالور القيمه ديالو في الاخر العام كتسوى اكثر من القيمه ديالو باش شريتو انا، دونك ما غنديرش البروفيزيون. لا بلو فالو بروبابل ني با كونطابيليزي، ما كونطابيليزيش هذيك لا بلو فالو. هنا كيدخل عندي لو برانسيب ديال لا برودونس. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو. كنضرب لكم ان شاء الله موعد بالنسبه لي بروفيزيون الاخرين ان شاء الله يكونوا في لي فيديو الماجين. ما تنساو تشتركوا في القناه وتديروا جيم وتبارطاجيو افيك فوز امي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.